بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة ترفع بها مقام السبطين الحسن والحسين وارحمنا بهما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وبارك وسلم، خصوصا على سيدي شباب أهل الجنة الحسن والحسين. اللهم صل وسلم وبارك على الرسول الأعظم وعلى ريحانتيه الكريمتين الإمام الحسن والإمام الحسين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعلى آل بيته الأطهار الحسن والحسين وأولادهما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى أبناء فاطمة الزهراء الحسن الزكي والحسين الشهيد وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد شفيع المذنبين وعلى شبلي علي المرتضى الحسن والحسين وبارك عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى السبط الأكبر الحسن والسبط الأصغر الحسين صلاة دائمة. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وعلى النورين النيرين الحسن والحسين وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد معدن الجود والكرم وعلى القمرين المنيرين الحسن والحسين وعلى آلهما. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب المقام المحمود وعلى النجمين الزاهرين الحسن والحسين. اللهم صل على سيدنا محمد رحمة للعالمين وعلى البحرين العميقين في العلم الحسن والحسين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى السيدين الزكيين الحسن والحسين صلاة تغفر بها ذنوبنا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الطاهرين المطهرين الحسن والحسين وآل بيته الأكرمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الطيبين المباركين الحسن والحسين صلاة تقضي بها حاجاتنا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الصادقين البارين الحسن والحسين وأولادهما إلى يوم الدين.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الصابرين الشاكرين الحسن والحسين عدد خلقك ورضا نفسك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى العابدين الزاهدين الحسن والحسين زنة عرشك ومداد كلماتك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الغصنين الناضرين من الشجرة المحمدية الحسن والحسين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الثمرتين الشريفتين للقلب المصطفوي الحسن والحسين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الإمامين الهمامين عادلين الحسن والحسين وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الأميرين الكبيرين في الجنة الحسن والحسين وآلهما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى السيدين النجيبين الحسن والحسين صلاة تبلغنا بها شفاعتهم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الحسن العليم والحسين الكريم وعلى من والاهما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الحسن الزكي والحسين الوفي صلاة ترزقنا بها حبهم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الحسن الرضي والحسين الصفي صلاة تنجينا بها من الأهوال. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الحسن المظلوم والحسين الشهيد بكربلاء صلاة دائمة سرمدا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى السيدين السندين لهذه الأمة الحسن والحسين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى العالمين للهدى والنور الحسن والحسين وعلى آله الطاهرين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الدليلين إلى رضوان الله الحسن والحسين وعلى أولادهما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الشفيعين للخلق يوم الحشر الحسن والحسين وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الشاهدين العادلين للأمة الحسن والحسين وآل بيته. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الحبيبين لجدهما المصطفى
لجدهما المصطفى الحسن والحسين وبارك عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى المحبوبين عند الله تعالى الحسن والحسين وعلى آلهما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الراضيين بقضاء الله وقدره الحسن والحسين وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الوليين التقيين الصالحين الحسن والحسين وعلى أولادهما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الناصرين لدين الله القويم الحسن والحسين وآله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى العارفين بحدود الله وأحكامه الحسن والحسين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى المقبولين في الملكوت الأعلى الحسن والحسين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الزخرين للأمة يوم الدين الحسن والحسين وآلهما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الشفيقين الرفيقين بالمؤمنين الحسن والحسين وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى النورين في ظلمات الدنيا والآخرة الحسن والحسين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الكوكبين الدريين في سماء الولاية الحسن والحسين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى حاملي الراية المصطفوية الحسن والحسين وبارك عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى طاهري المولد والنسب الشريف الحسن والحسين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الغريبين الناصرين للمظلومين الحسن والحسين وآله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى السيدين المشهورين في السماوات الحسن والحسين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الراحمين للفقراء والمساكين الحسن والحسين وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الهاديين إلى الصراط المستقيم الحسن والحسين. اللهم صل على سيدنا محمد
محمد وعلى آل بيت الرسول الأطهار خصوصا الحسن والحسين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سبطي خير الأنام الحسن والحسين صلاة دائمة بدوام ملك الله. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الأمي وآله صلى الله عليه وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله. اللهم صلاة دائمة مقبولة تؤدي بها عنا وعن أهل هذا البيت حقه العظيم، وتزيد بها علينا وعلى أهل هذا البيت فضله العظيم. وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات يا رب محمد. صل عليه وآله وأصحابه وأوليائه وبارك وسلم. اللهم اجعل بقراءتها وكتابتها في هذا البيت رحمة وراحة وشفاء وعافية ورزقا حسنا وخيرا كثيرا وسلاما وارفع بقراءتها وكتابتها عن هذا البيت وأهل هذا البيت كل بلاء ووباء وفتنة وفساد وفقر وكفر وكافر وكل شر. اللهم نسألك بها عفوا وعافية، إنك قلت وقولك الحق. أنا عند ظن عبدي بي يا رب محمد. صل عليه وآله وأصحابه وأوليائه وبارك وسلم كما هو أهله وكما تحب وترضى له، وعلينا وعلى أهل هذا البيت معهم، واجعلنا أهلا لذلك. اللهم كل يوم وكل ليلة وكل ساعة وكل لمحة صلاة تتوالى وتدوم بدوام الملك الحي القيوم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. رب أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. سلام على إبراهيم، سلام على موسى وهارون، سلام على الياسين، سلام على نوح في العالمين، وسلام على المرسلين. سلام قولا من رب رحيم.
سلام هي حتى مطلع الفجر. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة ترفع بها مقام السبطين الحسن والحسين وارحمنا بهما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وبارك وسلم، خصوصا على سيدي شباب أهل الجنة الحسن والحسين. اللهم صل وسلم وبارك على الرسول الأعظم وعلى ريحانتيه الكريمتين الإمام الحسن والإمام الحسين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعلى آل بيته الأطهار الحسن والحسين وأولادهما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى أبناء فاطمة الزهراء الحسن الزكي والحسين الشهيد وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد شفيع المذنبين وعلى شبلي علي المرتضى الحسن والحسين وبارك عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى السبط الأكبر الحسن والسبط الأصغر الحسين صلاة دائمة. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وعلى النورين النيرين الحسن والحسين وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد معدن الجود والكرم وعلى القمرين المنيرين الحسن والحسين وعلى آلهما. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب المقام المحمود وعلى النجمين الزاهرين الحسن والحسين. اللهم صل على سيدنا محمد رحمة للعالمين وعلى البحرين العميقين في العلم الحسن والحسين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى السيدين الزكيين الحسن والحسين صلاة تغفر بها ذنوبنا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الطاهرين المطهرين الحسن والحسين وآل بيته الأكرمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الطيبين المباركين الحسن والحسين صلاة تقضي بها حاجاتنا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الصادقين البارين الحسن والحسين وأولادهما إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الصابرين الشاكرين الحسن والحسين
عدد خلقك ورضا نفسك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى العابدين الزاهدين الحسن والحسين زنة عرشك ومداد كلماتك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الغصنين الناضرين من الشجرة المحمدية الحسن والحسين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الثمرتين الشريفتين للقلب المصطفوي الحسن والحسين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الإمامين الهمامين عادلين الحسن والحسين وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الأميرين الكبيرين في الجنة الحسن والحسين وآلهما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى السيدين النجيبين الحسن والحسين صلاة تبلغنا بها شفاعتهم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الحسن العليم والحسين الكريم وعلى من والاهما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الحسن الزكي والحسين الوفي صلاة ترزقنا بها حبهم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الحسن الرضي والحسين الصفي صلاة تنجينا بها من الأهوال. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الحسن المظلوم والحسين الشهيد بكربلاء صلاة دائمة سرمدا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى السيدين السندين لهذه الأمة الحسن والحسين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى العالمين للهدى والنور الحسن والحسين وعلى آله الطاهرين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الدليلين إلى رضوان الله الحسن والحسين وعلى أولادهما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الشفيعين للخلق يوم الحشر الحسن والحسين وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الشاهدين العادلين للأمة الحسن والحسين وآل بيته. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الحبيبين لجدهما المصطفى
لجدهما المصطفى الحسن والحسين وبارك عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى المحبوبين عند الله تعالى الحسن والحسين وعلى آلهما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الراضيين بقضاء الله وقدره الحسن والحسين وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الوليين التقيين الصالحين الحسن والحسين وعلى أولادهما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الناصرين لدين الله القويم الحسن والحسين وآله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى العارفين بحدود الله وأحكامه الحسن والحسين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى المقبولين في الملكوت الأعلى الحسن والحسين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الذخرين للأمة يوم الدين الحسن والحسين وآلهما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الشفيقين الرفيقين بالمؤمنين الحسن والحسين وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى النورين في ظلمات الدنيا والآخرة الحسن والحسين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الكوكبين الدريين في سماء الولاية الحسن والحسين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى حاملي الراية المصطفوية الحسن والحسين وبارك عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى طاهري المولد والنسب الشريف الحسن والحسين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الغريبين الناصرين للمظلومين الحسن والحسين وآله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى السيدين المشهورين في السماوات الحسن والحسين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الراحمين للفقراء والمساكين الحسن والحسين وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الهاديين إلى الصراط المستقيم الحسن والحسين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل بيت الرسول الأطهار خصوصا الحسن والحسين.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سبطي خير الأنام الحسن والحسين صلاة دائمة بدوام ملك الله. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الأمي وآله صلى الله عليه وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله. اللهم صلاة دائمة مقبولة تؤدي بها عنا وعن أهل هذا البيت حقه العظيم، وتزيد بها علينا وعلى أهل هذا البيت فضله العظيم. وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات يا رب محمد. صل عليه وآله وأصحابه وأوليائه وبارك وسلم. اللهم اجعل بقراءتها وكتابتها في هذا البيت رحمة وراحة وشفاء وعافية ورزقا حسنا وخيرا كثيرا وسلاما وارفع بقراءتها وكتابتها عن هذا البيت وأهل هذا البيت كل بلاء ووباء وفتنة وفساد وفقر وكفر وكافر وكل شر. اللهم نسألك بها عفوا وعافية، إنك قلت وقولك الحق. أنا عند ظن عبدي بي يا رب محمد. صل عليه وآله وأصحابه وأوليائه وبارك وسلم كما هو أهله وكما تحب وترضى له، وعلينا وعلى أهل هذا البيت معهم، واجعلنا أهلا لذلك. اللهم كل يوم وكل ليلة وكل ساعة وكل لمحة صلاة تتوالى وتدوم بدوام الملك الحي القيوم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. رب أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. سلام على إبراهيم، سلام على موسى وهارون، سلام على الياسين، سلام على نوح في العالمين، وسلام على المرسلين. سلام قولا من رب رحيم. سلام هي حتى
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة ترفع بها مقام السبطين الحسن والحسين وارحمنا بهما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وبارك وسلم، خصوصا على سيدي شباب أهل الجنة الحسن والحسين. اللهم صل وسلم وبارك على الرسول الأعظم وعلى ريحانتيه الكريمتين الإمام الحسن والإمام الحسين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعلى آل بيته الأطهار الحسن والحسين وأولادهما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى أبناء فاطمة الزهراء الحسن الزكي والحسين الشهيد وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد شفيع المذنبين وعلى شبلي علي المرتضى الحسن والحسين وبارك عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى السبط الأكبر الحسن والسبط الأصغر الحسين صلاة دائمة. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وعلى النورين النيرين الحسن والحسين وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد معدن الجود والكرم وعلى القمرين المنيرين الحسن والحسين وعلى آلهما. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب المقام المحمود وعلى النجمين الزاهرين الحسن والحسين. اللهم صل على سيدنا محمد رحمة للعالمين وعلى البحرين العميقين في العلم الحسن والحسين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى السيدين الزكيين الحسن والحسين صلاة تغفر بها ذنوبنا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الطاهرين المطهرين الحسن والحسين وآل بيته الأكرمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الطيبين المباركين الحسن والحسين صلاة تقضي بها حاجاتنا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الصادقين البارين الحسن والحسين وأولادهما إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الصابرين الشاكرين الحسن والحسين عدد خلقك ورضا نفسك
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى العابدين الزاهدين الحسن والحسين زنة عرشك ومداد كلماتك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الغصنين الناضرين من الشجرة المحمدية الحسن والحسين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الثمرتين الشريفتين للقلب المصطفوي الحسن والحسين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الإمامين الهمامين عادلين الحسن والحسين وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الأميرين الكبيرين في الجنة الحسن والحسين وآلهما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى السيدين النجيبين الحسن والحسين صلاة تبلغنا بها شفاعتهم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الحسن العليم والحسين الكريم وعلى من والاهما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الحسن الزكي والحسين الوفي صلاة ترزقنا بها حبهم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الحسن الرضي والحسين الصفي صلاة تنجينا بها من الأهوال. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الحسن المظلوم والحسين الشهيد بكربلاء صلاة دائمة سرمدا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى السيدين السندين لهذه الأمة الحسن والحسين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى العالمين للهدى والنور الحسن والحسين وعلى آله الطاهرين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الدليلين إلى رضوان الله الحسن والحسين وعلى أولادهما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الشفيعين للخلق يوم الحشر الحسن والحسين وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الشاهدين العادلين للأمة الحسن والحسين وآل بيته. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الحبيبين لجدهما المصطفى
لجدهما المصطفى الحسن والحسين وبارك عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى المحبوبين عند الله تعالى الحسن والحسين وعلى آلهما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الراضيين بقضاء الله وقدره الحسن والحسين وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الوليين التقيين الصالحين الحسن والحسين وعلى أولادهما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الناصرين لدين الله القويم الحسن والحسين وآله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى العارفين بحدود الله وأحكامه الحسن والحسين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى المقبولين في الملكوت الأعلى الحسن والحسين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الزخرين للأمة يوم الدين الحسن والحسين وآلهما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الشفيقين الرفيقين بالمؤمنين الحسن والحسين وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى النورين في ظلمات الدنيا والآخرة الحسن والحسين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الكوكبين الدريين في سماء الولاية الحسن والحسين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى حاملي الراية المصطفوية الحسن والحسين وبارك عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى طاهري المولد والنسب الشريف الحسن والحسين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الغريبين الناصرين للمظلومين الحسن والحسين وآله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى السيدين المشهورين في السماوات الحسن والحسين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الراحمين للفقراء والمساكين الحسن والحسين وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الهاديين إلى الصراط المستقيم الحسن والحسين. اللهم صل على سيدنا محمد
محمد وعلى آل بيت الرسول الأطهار خصوصا الحسن والحسين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سبطي خير الأنام الحسن والحسين صلاة دائمة بدوام ملك الله. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الأمي وآله صلى الله عليه وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله. اللهم صلاة دائمة مقبولة تؤدي بها عنا وعن أهل هذا البيت حقه العظيم، وتزيد بها علينا وعلى أهل هذا البيت فضله العظيم. وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات يا رب محمد. صل عليه وآله وأصحابه وأوليائه وبارك وسلم. اللهم اجعل بقراءتها وكتابتها في هذا البيت رحمة وراحة وشفاء وعافية ورزقا حسنا وخيرا كثيرا وسلاما وارفع بقراءتها وكتابتها عن هذا البيت وأهل هذا البيت كل بلاء ووباء وفتنة وفساد وفقر وكفر وكافر وكل شر. اللهم نسألك بها عفوا وعافية، إنك قلت وقولك الحق. أنا عند ظن عبدي بي يا رب محمد. صل عليه وآله وأصحابه وأوليائه وبارك وسلم كما هو أهله وكما تحب وترضى له، وعلينا وعلى أهل هذا البيت معهم، واجعلنا أهلا لذلك. اللهم كل يوم وكل ليلة وكل ساعة وكل لمحة صلاة تتوالى وتدوم بدوام الملك الحي القيوم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. رب أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. سلام على إبراهيم، سلام على موسى وهارون، سلام على الياسين، سلام على نوح في العالمين، وسلام على المرسلين. سلام قولا من رب رحيم.
سلام هي حتى مطلع الفجر.